بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله، بالصلاه على النبي. بطاطس قطع صغيره زي ما انتم شايفين كده، وبصل وفلفل وطماطم قطع صغيره. تحط عليهم نص كوبايه ميه او ربع كوبايه ميه بالكتير، مع شويه زيت صغيرين، وحطهم على نار هاديه على البوتاجاز. احلى فطار، احلى عشاء، اكله سهله وسريعه وبسيطه وفي اقل وقت. قولوا لنا رايكم بقى. بعمل لها يمكن مره في الاسبوع. احلى طبعا في الدنيا. صلى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل على النبي.